الصالحين الصلاة والسلام على محمد سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين لا نبي بعده وصلى الله على آل محمد وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين من ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون ولما نزلت الآية قام النبي صلى الله عليه أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال النبي الأعظم سندي وسند العلماء المحدثين الإيمان بضع وسبعون شعبة فأفضلها قول لا إله إلا الله لا إله إلا الله جرے جرے لا إله إلا الله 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 আল্লাহ তোমার এই ধরার মাঝে কত জানা জানা সৃষ্টি আছে কেউ নেই তোমার নাম জানে না তোমার নামের তসবিহ জপে না তোমার নামের তসবিহ জপে না الله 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 جرى جرى الله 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 الله